20 مليون، 20 مليون يا العراق، بتعلن في قمة عراقية فتحها عند بلدك. 20 مليون لإعادة إعمار غزة، 20 مليون. ليش بدك تعمري مبنى عندنا في غزة؟ إذا العمارة تبع اللي وقعت كلها تبعتنا ب6 مليون. 20 مليون يا العراق، 20 مليون. بلاش هالقمم، كان عملتوها زوم، الله يرضى عليكم. 20 مليون يا العراق، 20 مليون يا العراق، 20 مليون يا العراق. طب الامريكي جاء 4 تريليون، الامريكي ماخذ نص ابار النفط عندكم عند غيركم. 20 مليون يا العراق، هم مش حيصلوا اصلا، بس الكلمه حلوه لو طلعت مسانده لغزه. قليلة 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 قليلة، وهي تقول شو اسمه وليش، واحنا كانت لنا ليبل واحنا محصلينهن، هي قليلات. تدري السلفة تطلع كم يوم هم نعطيها. هو يابا احنا نقضيها تبرعات. محمد الشياع السوداني، اذا تعذب بمال غيرك انت يا القايل لك، ولك 40 مليون دولار سويت بينا طرقاعة، وحق علي سويت بينا طرقاعة، معذبت صاير.